نظف رئتيك وقوي مناعتك مع هذا الشراب القوي. إذا كنت تبحث عن تهدئة السعال والتخلص من البلغم وزيادة دفاعات جسمك، فهذه الوصفة التقليدية ستفيدك كثيرا. أولا، احفظ هذا الفيديو لتعود إليه لاحقا. نبدأ وصفتنا الرائعة بتقطيع بصلة حمراء، فهي غنية بمضادات الأكسدة والمركبات المضادة للالتهابات، وتساعد على تنظيف الرئتين وتقوية جهاز المناعة. سنستخدم أيضا حبة ليمون بقشرها، نقطعها إلى شرائح، حيث إن الليمون يساعد على تطهير الرئتين. نحتاج كذلك إلى 4 فصوص من الثوم، نقوم بتقطيعها مع قشورها. الثوم يحسن وظائف الجهاز التنفسي ويقوي جهاز المناعة، كما سنحتاج إلى عود من القرفة، إذ تتميز بخصائصها المضادة للميكروبات والطاردة للبلغم، مما يجعلها مثالية لمكافحة السعال والتخلص من الإفرازات. ضع جميع المكونات في قدر يحتوي على 3 أكواب من الماء، وتركها تغلي لمدة 13 دقيقة. إذا وصلت إلى هذه المرحلة فهذا يعني أن الفيديو قد أعجبك. أخبرني من أي بلد تتابعني حتى أوجه لك تحية خاصة في الفيديو القادم. وبعد أن يغلي الخليط جيدا، اسكب كوبا منه. ولتكملة هذه الوصفة الرائعة نضيف ملعقة أو ملعقتين من عسل النحل، فهو يهدئ الحلق ويقوي المناعة. طريقة الاستعمال: اشرب كوبا كل ليلة قبل النوم بنصف ساعة ولمدة 15 يوما لتنظيف رئتيك وتهدئة السعال. إلى هنا تنتهي معلومات اليوم. شكرا جزيلا لكل من يشاهد ويتفاعل مع فيديوهاتنا، ولا تنسى مشاركتها مع أصدقائك لتعم الفائدة. ونلتقي في المرة القادمة، وبارك الله فيكم جميعا. هذا هو العصير الأكثر فعالية الذي ينظف الدم والكلى والجلد والكبد، كما يمكنك إنقاص الوزن. ستتخلص من كل الفضلات عن طريق البول لهذه الوصفة. سنحتاج إلى بعض أغصان الكزبرة الطازجة في الخلاط. نضيف الكزبرة المفرومة ناعما وكوبا من الماء ونتركها تختلط جيدا. الكزبرة نبات تمنحنا خصائصه فوائد صحية لا حصر لها. التفاح الأخضر يمنحك الألياف والبوتاسيوم التي يحتاجها الجسم للبقاء بصحة جيدة. بالإضافة إلى ذلك فهو يساعد على خفض ضغط الدم المرتفع ومستويات الكوليسترول في الخلاط. نضيف التفاح والعصير الذي حصلنا عليه من الكزبرة. سنتركه يختلط جيدا لبضع ثوان. يوفر التفاح المعادن مثل البوتاسيوم والفوسفور والبورون. التفاح من أغنى الفواكه بالبورون، مما يسهل امتصاص الكالسيوم والمغنيسيوم في الجسم. نضيف أيضا عصير ليمونة. اشرب هذا العصير في الصباح عدة مرات حسب رغبتك. سيساعدك هذا على إخراج كل الفضلات السامة